في 21 مليون لاجئ حوالين العالم. في 2015 65 مليون شخص اضطروا إن هم يتهجروا من بلادهم، ودي أعلى نسبة من عشرات السنين. ومع زيادة عدد النازحين عن 33 ألف شخص كل يوم بسبب المشاكل اللي صعب إدراكها زي الحرب والاضطهاد والمجاعات، فالعدد ده بيزيد بس هم دلوقتي لقوا نفسهم في موقف إن التواصل بالنسبة لهم معناه حرفياً هو الفرق بين الحياة والموت. Case for Change has arrived in Jordan. وأنا دلوقتي في طريقي عشان أعرف أكتر إزاي هي ساعدت في رجوع الشعور بالوضع الطبيعي والفخر والاستقلالية لآلاف اللاجئين اللي بيعتبروا دلوقتي الأردن هي وطنهم، ومن مساعدتهم للم شملهم مع أحبابهم لتحقيقهم الاستقلال المادي. المبادرات اللي عملتها زين هي اللي ادتهم شريان الحياة. أهلا وسهلا، كيف الحال؟ شلون الحال؟ والله الحمد لله، الله يسلمك. دلوقتي أنا هقابل موسى هو أحد المهاجرين من سوريا، وهيحكي لنا دلوقتي القصة بتاعته. أنا خريج معهد إعداد المعلمين دورة 96. كنت موجه في ثانوية إعجاز. طبعا هذه قريتي تابعة لمحافظة إدلب. صرت أدرس ابتدائي صف أول في محافظة درعا. بعدين صارت الأحداث بسوريا. صبرت سنتين يعني تحت القصف والمشاكل وشيء. لاجئ عن طريق الحدود غير نظامية. استقبلونا طبعا الحرس الحدود الأردني وجابونا على مخيم الزعتري. بقينا كم يوم بمخيم الزعتري. بعدين في أخوي يشتغل هون بالمزرعة. الوصول للخدمات الأساسية وانتقالهم لحياة جديدة آمنة هي أولويات لازم تحصل بسرعة. والله يعني وضع صعب جدا، يعني كنت موجه وكنت مدرس، فجأة لقيت حالي عامل أشتغل مع العمال بالفراولة هون داخل المزرعة. بعدين لما اشتغلت وصرت أوفر شوية اشتريت هاتف واشتريت خط ومشى الحال الحمد لله. من فترة بعثونا رسالة إنه لازم تروح وتستلم خط مجاني من شركة زين. وفعلا ثاني يوم رحت قدمت، أعطيتهم المفوضية وعطوني خط زين. طيب والموضوع بقى الفلوس قبل كده إن أنت ما تقدرش تفتح حساب في البنك ولا أي حاجة، فأنت كنت بتتعامل إزاي في حاجة زي كده؟ والله احنا حاولنا انه نساوي فرضا، يعني مو انا شخصي، في كثير ناس حاولوا انه يساووا حساب بالبنك. اذا ما يكون عنده جواز سفر او هيك ممنوع انه ما يقدر يطالع حساب بالبنك او شيء. بس الحمد لله من يوم يعني طلعنا هذا الحساب او زين كاش، هاي المحفظه صارت يعني نفس كاني عندي حساب انا بالبنك. بعدين قررت انه شفت الاولاد هنا يعني اكثرهم صاروا اميين عن خالص، لا يعرفوا يقروا ولا يكتبوا ولا شيء، انعدموا على الخالص. قررت انه اتطوع واعلمهم يعني تطوع. المبادرات اللي عملتها زين هي اللي ادتهم شريان الحياة. كلنا عارفين أهمية الاتصال وقد إيه بيفرق في حياتنا، ومش ممكن نسيب حد ورانا. أنا هنا في مركز بسمة اللي بيقدم دعم للاجئين، وكمان زين بيقدم خاصية الواي فاي مجانا عشان يقدروا يتواصلوا مع كل أهلهم في أي مكان في العالم. يعني مجاني على المفوضية، يعني صار في سهولات تسهيل كثير. قررت إنه أتطوع وأعلمهم يعني تطوع. جمعت الأولاد طلعوا حوالي 50 ل 60 طالب، والله جاب لنا واحد فاعل خير قدم لنا خيمة وصرت أعلمهم القراءة والكتابة هنا في المكان اللي هم فيه. والرياضيات. فزين كاش وسوريا سم بيحاولوا إن هم يساعدوا موسى إن هو يكون شخصية فعالة أكتر في المجتمع. وعلشان تبين دعمك كل المطلوب منك إنك تلايك وتكومنت وتشير الفيديو ده. Now though, Case for Change is heading to Sri Lanka. السفر حوالين العالم مليان بكل حاجة الناس محتاجينها عشان يقولوا قصصهم عن ازاي مشغلات التليفون المحمول العالمية بتناقش أهداف الUN 17 للتنمية المستدامة. علشان كده ما تنساش تسبسكرايب على قناتنا علشان تساعدنا ان احنا نقدم Case for Change.